السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد. هكلمكم النهاردة عن شجرة المورينجا. ناس كتير جدا سألوني عن المورينجا، فأنا هتكلم عنها النهاردة إن شاء الله. شجرة المورينجا دي بيسموها الشجرة المعجزة لأن ليها فوائد كتير جدا طبية وغذائية. أبحاث كتير قوي اتعملت عنها في الغرب وفي الشرق علشان يؤكدوا الفعالية بتاعتها كعلاج وكقيمة غذائية. أوراق المورينجا بتحتوي على بروتينات وعلى فيتامينات وأملاح ومعادن ومواد مضادة للأكسدة ومواد مضادة للبكتيريا ومواد مضادة للفيروسات والفطريات. أوراق المورينجا فيها كمية كالسيوم تساوي 4 أضعاف الكالسيوم الموجود في اللبن. كمان فيها 3 أضعاف البوتاسيوم الموجود في الموز. كمان بيبقى فيها منجنيز حوالي 36 ضعف الموجود في البيض. فيها نسبة حديد 25 ضعف الموجود في السبانخ. برضو فيتامين سي 7 أضعاف فيتامين سي الموجود في البرتقال. فيتامين ألف أو البيتا كاروتين هو 4 أضعاف النسبة الموجودة في الجزر. كمان الأوراق بتاعتها غنية جدا بالأحماض الدهنية زي الأوميجا 3 والأوميجا 6 ومعادن وفيتامينات أخرى. يعني فيها فيتامين ب بكل انواعه طبعا ما عدا قلنا فيتامين ب 12. فيها برضو فيتامين ألف، وبالنسبة للمعادن الحديد والكالسيوم والصوديوم والفوسفور والبوتاسيوم النحاس الكروم الزنك المغنيسيوم الأحماض الأمينية. فيها 46 مادة مضادة للأكسدة، وطبعا احنا عارفين مضادات الأكسدة دي أهميتها في ايه؟ ان هي بتحارب الجذور الحرة اللي بتؤدي إلى بعض الأمراض الخطيرة زي السرطانات والعياذ بالله، الزهايمر، أمراض القلب، السكر من النوع الثاني. حاجات كتير قوي ممكن تحصل نتيجة وجود الشوارد الحرة أو الجذور الحرة، فمضادات الأكسدة بتقضي على هذه الشوارد الحرة. يبقى احنا قلنا اهو فيها 46 مادة مضادة للأكسدة وده تركيز عالي. طبعا فيها كمان مواد مضادة للبكتيريا والفيروسات، في مواد مضادة للالتهابات. طب ايه هي بقى استخداماتها او احنا بنستخدمها لمين؟ اول حاجة الناس اللي عندهم هشاشة عظام، تعتبر كمكمل غذائي مهم بالنسبة للسيدات في مرحلة ما بعد انقطاع الطمس، لان طبعا هي فيها النسبة كبيرة جدا من الكالسيوم اللي هو سهل الامتصاص، بيقوي العظام، بيشيل اي آلام للعظام. برضو بالنسبة للأسنان وعظام الأطفال مهم قوي. بالنسبة لمرض السرطان قلل نسبة حدوث مرض السرطان لان احنا قلنا فيها مواد مضادة للأكسدة كتير. وطبعا وجود مضادات الأكسدة يبقى معناها جهاز المناعة. جهاز المناعة طبعا بيستفيد جدا من وجود مضادات الأكسدة العالية دي. برضو لقوا ان ليها تأثير كويس على مرضى السكر من النوع الثاني، بتساعد على توازن مستوى السكر في الدم. في علاج الأنيميا هي بتحتوي على نسبة كبيرة قوي من الحديد، هي مفيدة لحالات الأنيميا. ليها تأثير كويس قوي على خفض نسبة الكوليسترول الضار في الدم والدهون الثلاثية. كمان مضادات الأكسدة بتشتغل كديتوكس للجسم وللكبد، بتنظف الجسم من سموم ومعادن الثقيلة والجذور الحرة والحاجات دي، فدي بتعتبر زي ديتوكس. كمان بتعتبر كوقاية لأمراض القلب وتصلب الشرايين. ليها تأثير برضو على الناس اللي عندهم ضغط دم مرتفع، هي بتقلل مستوى ضغط الدم، لذلك الناس اللي هم ضغطهم واطي مش مفروض ياخدوا المورينجا. احنا هنقول طبعا في الآخر مين اللي مش مفروض ياخدوا المورينجا. بالنسبة لتأثيرها على الجهاز الهضمي هي برضو كمضاد للطفيليات والفطريات والديدان اللي موجودة في الجهاز الهضمي والأمعاء. كمان بتستخدم في علاج الإمساك، فهي بتحسن حركة الأمعاء والجهاز الهضمي. ليها دور في إدرار البول وده بيساعد في علاج التهابات المسالك البولية، بيخلي كلى ما يحصلش فيها تكون للحصاوي. هي بالنسبة للتخسيس ليها دور في سد الشهية واحتوائها برضو على الفيتامينات والمعادن بنسبة عالية، فبتساعد في عمليات انقاص الوزن. بالنسبة للبشرة بتخلي البشرة صافية كده ومشرقة، بتشيل الشوائب من البشرة، بتنقي الجلد من الشوائب، بتأخر علامات الشيخوخة وبتخلي الجسم والبشرة زي بشرة كده الشباب. كمان هي بتساعد الناس اللي عندهم تساقط الشعر، بتساعد على نمو الشعر. كمان احتوائها على فيتامين ألف أو البيتا كاروتين، دي بتخليها تحسن الرؤية، تحسن النظر. ازاي بقى بناخد المورينجا؟ احنا ممكن نستخدمها في صورة شاي، بس بنحط لها مية دافية، يعني ما يبقاش المية سخنة قوي علشان نحافظ على القيمة الغذائية بتاعتها، لان زي ما احنا قلنا هي كمان فيها فيتامين سي، وفيتامين سي مع الغليان ممكن يتكسر جزء منه. ممكن نضيفها للسلطة او الشوربة. هقول برضو الناس اللي ما ينفعش يستعملوا المورينجا، طبعا اول حاجة الحوامل والمرضعات، مرضى الغدة الدرقية ومرضى الضغط المنخفض.
بتمنى انكم تكونوا استفدتوا، ولو ليكم اي سؤال او تعليق اكتبوه في التعليقات وان شاء الله انا برد عليه. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. وفي النهاية بشكركم واشوفكم في فيديو تاني ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.